ظلت بعد يمك ترضى ما ترضى، انا صايغ ذهب ما صيغن الفضة. انت الما ردتني شلون اكلب بيك، بعد ما اصير درعك واشقف الشظة. عايش لك ندى بموسم خريفك ريح، اش ما تنشف احلامك بيه تتوضى. شا هسه انكريه، شا هسه ما مرغوب، هذا اللي الباكر بيمن تفضه. اجيتك من مرض ردتك طبيب تصير، عفتنا تلفت بنص غرفة المرضى. لقيتك مثل الأسرة وحررت ذاتك، أنا إنسان أحسبك غيرته وعرضه ما ندمان. بس انخدع زحمة هواي، هو المثل من ينخسر شي عوضه. شلتك من حياتي شيلة جنازة، الدخان اللي يسافر قل شي كض عذب خلق بعشرتك واقع وجدي. بثوب احلام اغطيك وتجي تقرضى، اخر ما تبقى ببالي ما تبقى، اخر ما تبقى ببالي ما تبقى. ورجاء هذا وجهك يمي لا تعرضه، ما طيقك بعد لو تلبس القرآن. اللي يكذب بالعشق ما ينقبل فرضه، بعتني بمشتهاتك وانا رزقك كان. السوق اللي بيسمتني البارحة مغرضه، لهسه بصدري تغلي حرورة الخذلان. الضياع اللي بيعشت ما ينوصف مرضى، فحطها ببالك انت انسان شابع موت. كنت لحظة ودفنتك بين الف لحظة. اي والله.